والآن أدعو أن يتقدم إلى المنس ويربح وينبر قلوبنا بتلاوة القرآن فضيلة الشيخ القاري المقري الأستاذ محمود كمال النجار حفظه الله. नारे तकबीर, हाथ उठाकर नारा लगाए, नारे तकबीर, आज तख्ते खत्मे नबूवत, आज तख्ते खत्मे नबूवत, अज़मत कुरान, माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
بسم الله رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن
إن للمتقين مفازا ما شاء الله. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا اللهم زد رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن سبحان الله. جزاك الله. لا يملكون منه خطابا يوم رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا سبحان الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم
يوم سبحان الله. يوم ईमान ताजा إن
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى الله أكبر سبحان الله. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سبحان الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين
فسبح بحمد ربك واستغفره